كان لبعضهم حمار وجمل، نالهما يوما من الرق ملل، فانتظرا بشائر الظلماء، وانطلقا معا إلى البيداء، يجتليان طلعة الحرية، وينشقان ريحها الزكية، فاتفقا أن يقضيا العمر بها، وارتضيا بمائها وعشبها. وبعد ليلة من المسير التفت الحمار للبعير وقال: كرب يا أخي عظيم، فقف فمشي كله عقيم. فقال: سل فداك أمي وأبي، عسى تنال بي جليل المطلب. قال: انطلق معي لإدراك المنى، أو انتظر صاحبك الحر هنا. لابد لي من عودة للبلد، لأنني تركت فيها مقودي. فقال: سر والزم أخاك الوتدا، فإنما خلقت كي تقيدا.